Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, faire de la science هذه غادي نشوفوا les effets de commerce. Donc, بالنسبة les effets de commerce, donc c'est un mode de paiement à crédit. يعني الفرق بينه وبين الشيك بنكير. أنا الشيك بنكير c'est un mode de paiement à vue. كيفاش mode de paiement à vue؟ يعني نقدر نتخلص داك الشيك بنكير في نفس النهار. اوكي ولا ناخذ فلوسي. اما بالنسبة لي في دو كوميرس لا داك يتسمى c'est un mode de paiement à crédit. اوكي voilà. Donc, بالنسبة لي type des effets de commerce, on a lettre de change, on a bien ordre. نشوفوا الفرق بيناتهم. Donc, ملي كيكون لو فورنيسور هو لو تيغور والكليان هو لو تيغي، في هذه الحالة هذه كنهضروا على lettre de change. وملي كيكون الكليان هو لو سوسكريبتور والفورنيسور هو البينيفيسيير، دونك في هذه الحالة كنهضروا على billet à ordre. عندهم نفس زيكريتور، كو سوا billet à ordre كو سوا lettre de change، نفس زيكريتور. دابا غنشوفوا لو رول ايكونوميك. بالنسبه للرول ايكونوميك سيل فو بلي، هادو راه كيتحطوا بزاف في لي كونكور، ردوا البال. بيان دونك عندنا سي ان مود دو بايمون اي سي ان انسترومون دو كريدي. Donc la circulation des effets de commerce, on a l'encaissement, l'endossement et l'escompte. Donc فاش كنهضروا على l'encaissement يعني كنتسنى حتى لا دات ديشيونس، عاد كنمشي كندير لا طريت ديالي للبنكه باش ناخذ فلوسي. تاني حاجه لوندوسمون، يعني انا عندي لا طريت مازال ما وصلت لا دات ديشيونس، اوكي، وبغيت نشري سلعه اخرى عند الفورنيسور، دونك كنعطيه داك سميتو داك لا طريت ديالي. دونك هنا كنهضروا على لوندوسمون، اوكي. واخر حاجه هو ليسكونت، يعني انني كنمشي كنبيعو لا بنك، اوكي. دونك وبالتالي لا بنك كتاخذ لي زانتيغي ديالها. دونك دابا غادي نشوفوا لونجسترومون كونطابل. اول حاجه، اول انجسترومون كونطابل اللي غنشوفوها هي لا كرياسيون ديال لي زيفي دو كوميرس. دونك توجور دونك جو ديبيت لو كونت كليون ايفي ا ريسيفوار وكون كريديتي لو كونت كليون. هادشي بالنسبه لو فورنيسور، اوكي. تبع معايا مزيان باش تعرفوا منين جات هاد الكريتير هادي. دونك حنايا من قبل اشنو درنا؟ فاش درنا واحد لا فونت دونك لا فونت ا كريدي، اوكي، فونت دو مارشانديز ا كريدي. دونك ليكريتور بالنسبة للفورنيسور غادي كريديتي لو كونت فونت دو مارشانديز وغادي ديبيتي لو كونت كليون. هنايا فاش كتكون عندي واحد لاكسيبتاسيون ديال لي في دو كوميرس، دونك داك لو كونت كليون اللي عندي في الديبي كنجيبو الكريدي وكنديبيتي لو كونت كليون ايفي ا ريسيفوار. ونفس الحاجه بالنسبه للكليان، دونك شي لو كليون دونك جو ديبيت لو كونت فورنيسور و جو كريديت لو كونت فورنيسور ايفي ا بي. وبالنسبه لي فالور اللي كندير تما كندير لا فالور نومينال. شنو هي لا فالور نومينال؟ يعني لا فالور اللي عندي تما في لا طريت. غادي نشوفوا واحد اكزرسيس s'il vous plaît. Donc le 25/3/2019 l'entreprise AVC a effectué l'opération d'achat suivante. Donc date achat de marchandises 20 000 dirhams hors taxe, 50% en espèces, le reste par une traite. Voilà, numéro 001, accepté le jour même. يعني accepté date la date d'acceptation. Date l'acceptation اليوم مازال. La remise 10%, la TVA 20%. Enregistrer l'opération chez le client et chez le fournisseur. Donc s'il vous plaît في هذه الحالة هذه ما نقدرش نجي هكاك دو مانيير غادياتوار وغادي ندير لونجسترومون ديالي، ولا بدا خصني ندوز بالمرحله ديال لا فاكتور. خصني نقاد لا فاكتور ديالي. لا فاكتور ديالي كي كنقادها الاخوان، كنقاد لا فاكتور طري سامبل فيها دو كولون، اوكي. لا كولون الاولى اليمون، لا كولون الثانيه مونطون، اوكي. فوالا بالنسبه لي زيليمون عندنا مونطون بروت، عندنا لا روميز، عندنا النيت كوميرسيال، لا تي في ا اي لو مونطون تي تي سي. هادشي كامل عرفناه، اوكي، حيت ديجا شفناه. دونك فوالا دونك بالنسبه لو مونطون ديال لو مونطون بروت دونك 20,000 درهم. La remise, ce sont des réductions commerciales, ok, il y a des réductions commerciales et réductions financières, ok. Et d'abord, la facture, en général, quand la facture, on doit faire les majorations ou faire les réductions. Parmi les majorations qu'on a, on a la TVA, on a l'emballage, on a voilà transport. Donc s'il vous plaît la Britain, je vais vous dire قولوا لي في الكومنتير باش ندير لكم حصه ديال l'emballage وديال الترونسبور اكسيتيرا. Voilà. Donc, au بالنسبة les réductions, on a les réductions financières et les réductions commerciales. Ok, بالنسبة la remise, c'est une réduction commerciale. C'est bien, donc c'est pour cela qu'on dirait في التحت net commercial. Quand كانت هذيك voilà réduction financière, غادي نكتب تما net financière. Ok, voilà. Donc les comptes بوحدها اللي هي net اللي هي considérée comme une réduction financière. Bien, donc on a 20,000 درهم. كنقص منها
2000 درهم. 2000 درهم كيفاش لقيناها؟ هي 10% ديال 20000 درهم. اوكي دونك كنلقاو في لو نيت كوميرسيال هي 18000 درهم. كنضربها في لو طو ديال لا تيفيا كنلقى 3600. كنجمع دوك لي ماجوراسيون كنلقى 21600. دونك هاد 21600 النص ديالها تخلصات اون اسبيس، النص ديالها تخلصات باغ تريد. ايوا لاحظوا هيا مزيان باش تشوفوا كيفاش غندير لونجسترومون كونطابل. دونك بالنسبه لو كليون، دونك بالنسبه للفورنيسور فوالا، دونك جي ديبيت لو كونت كليون اي في ا ريسيفوار مع لا كيس، ولي مونطون اللي غندير تما هي لا مواتي ديال لو تي تي سي، يعني 108 الف. اوكي دونك فوالا 10800 باردون. اوكي فوالا. وبالنسبه لو كريدي غادي ندير فون دو مارشانديز افيك لو مونطون ديال لو ديرنيي نيت كوميرسيال. وبالنسبه لايطا تيفيا فاكتوري غادي نكتب لو مونطون ديال لا تيفيا. اوكي حيت حنا هادشي ديجا اتفقنا عليه ياك باللي لا فونت كتكون معها تيفيا فاكتوري، وبالنسبه للاشا كتكون معها تيفيا ريكوبيرابل. بيان دونك بالنسبه للكليان دونك جي ديبيت لو كونت اشا دو مارشانديز ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور لي شارج. وبالنسبه للكريدي كيكون عندي ايفي دونك فورنيسور ايفي ابيي مع لا كيس. فوالا لي مونطون اللي كاينين تما. اوكي دونك لا مواتي. وبالنسبه لاشا دو مارشانديز لو ديرنيي نت كوميرسيال الى تيفيا دونك فوالا راه عندي تيفيا هي 36000 درهم. فوالا دونك هادشي اللي كاين في هاد لا سيونس. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. دونك بالنسبه لا بارتي 2 ما بيش نكثر عليكم الاخوان. بالنسبه لا بارتي 2 دونك غادي نشوفوا لونجسترومون كونطابل بالنسبه لوندوسمون. من بعد غنشوفوا لونجسترومون كونطابل بالنسبه ليسكونت. لونجسترومون كونطابل يعني نشوفوا تو لي كا اللي كاينين. اوكي ومن بعد غادي نشوفوا لي زيفي امبيي، غادي نشوفوا كيفاش او بيان حتى لي زانسيدونس سور لي زيفي دو كوميرس سي بيان سي جامي فيهم مشاكل اكسيتيرا. دونك كيفاش نقدر نتريتي دونك هادشي سي بيان دونك لي زيكريتور كونطابل بيان سور حيت هادشي كيتحط حتى في لي كونكور وهادشي سي تري تري امبورطون. اوكي اي ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. à la prochaine ان شاء الله.